j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, nous avons étudié la leçon de le lexique relatif à la une. غادي نقراو إن شاء الله هاد الدرس ونفهموه مزيان. لو لكسيك relatif à la une هو المفرد المرتبط مع الصفحة الأولى ديال الجريدة. L'objectif الهدف هو utiliser le lexique relatif à la une استعمال المفردات المرتبطة بالصفحة الأولى ديال الجريدة. البوندو هو هداك بحال شي بنت تكون دايره البوندو ديالها. البوندو هو هداك العقال ديال الراس باللغه العربيه، كنديروه الفوقه، وهو اي حاجه الفوقه كنسميوها لو بوندو. لا مونشيت هي هاد العنوان الكبير معه العدد والثمن لو بري وشي معلومات اخرى. لا سيناتور هي الطبعه ديال التوقيع ديال الجريده، الاسم ديال القناه ديال هاد الجريده او الاسم ديال الجريده كيوقعوه ولا كيكتبوه. دابا غادي ندوزو لهاد لو سوبور، غادي نلاحظوه مزيان. j'observe et je comprends. غادي نلاحظوا هادشي مزيان. كيف ما كتشوفوا هنا عندنا لا مونشيت مون كوتيديان، العنوان كبير لو تيتر اون غرا. هنا عندنا لو بوندو، عندنا هنا واحد دي تيم، عندنا واحد المواضيع مختلفه، موضوع مبعثر بحال دابا هنا عندنا الطقس، هنا عندنا نداء للقراء او شي حاجه بحال هكا. عندنا مواضيع مختلفه، دي تيم ديفيرونت اولا دي بحال هكا. دابا غادي ندوزو نقراو نخرج معكم هاد ليكزارسيس. j'observe la une des journaux ci-contre et je remplis le tableau suivant. غادي نلاحظ هاد الصفحه الاولى ديال الجريده، وغادي نجاوب على هاد الجدول التالي. partie de la une، الاجزاء ديال كل المكان ديال كل جزء، الاجزاء ديال الصفحه الاولى. مثلا عندنا هنا لو بوندو، لا مونشيت، لا تريبون. هنايا عندنا لو سو تريبون، هنا عندنا لو فونتر، هنا لو ريد شوسي، هنا لو شوفال ايتترا. هادو كاملين لي بارتي دو لا ان. غادي نخرجوهم ونفهموهم، غادي نديروهم كاملين. ما تعقدناش. هنايا درت لكم انا واحد الجدول من عندي، وهنايا غادي نديرو لومبلاسيوم بحال دابا لو بوندو. غادي نديرو هنا لومبلاسيومون دو شاك كومبوزونت، هي المكان ديال كل جزء فين كيتواجد. بحال دابا لو بوندو تو اون نو دو لا باج، في الاعلى ديال الصفحه ديال لا اون. هنايا لو فونكسيون دو شاك كومبوزونت، الدور ديال كل جزء. بحال دابا هاد لو بوندو الدور ديالو هو ان كيثير انتباه il attire l'attention des lecteurs، كيثير انتباه ديال القراء. les caractéristiques de chaque composante، المميزات ديال كل جزء. بحال دابا لو بوندو كيعطينا واحد الموضوع معين، ان تيم بارتيكولير. غادي نوريكم هادشي كاملو. لو بوندو، لا مونشيت، لي بارتي دو لا ان غادي نكتبهم لكم كاملين في واحد الجدول كبير باش تفهموا اكثر. ها هو الجدول اللي صوبت لكم. هنا عندنا لي بارتي دو لا ان، الاجزاء ديال الصفحه الاولى. هنا لو بوندو غادي نعطيو هذوك المعلومات عليه. مثلا لو بوندو هو هذاك اي حاجه الفوق. بحال دابا البوندو، شي بنت كدير شي بوندو كنقولوا لو بوندو هو العقال ديال الراس، شي حاجه علويه في الاعلى. لومبلاسمون دو شاك كومبوزونت، المكان ديال كل جزء. المكان ديال لو بوندو شي حاجه علويه، هي تو اون نو دو لا باج، ديما في الاعلى ديال الصفحه ديال لا اون ديال الاولى. لو فونكسيون دو بوندو، الدور ديال لو بوندو attire l'attention des lecteurs sur un thème particulier، كيثير الانتباه ديال القراء في واحد الموضوع معين. لا كاركتيريزاسيون دو بوندو، المميزات ديال لو بوندو، il donne des thèmes particuliers، كيعطينا واحد الموضوع معين، كيعطينا بزاف المواضيع معينه. غادي ندوزو لا مونشيت هي بارتي دو لا ان، جزء من الاولى.
ولا مونشيت هي العنوان، هذاك العنوان اللي كيكون كبير وكيعطيونا شي معلومات معاه، مثلا الثمن او كيعطيونا لا دات لو نيميرو. Bon, l'emplacement des manchettes, c'est par le bas du bandeau. من تحت من تحت لو بوندو، من تحت هذاك المكان العلوي، من التحت ديالو كتلقى العنوان كبير، هذاك هو لا مونشيت. Le fonction de la manchette, c'est attirer l'attention avec son grand titre، كتثير الانتباه بالعنوان ديالها الكبير. Caractérisation de manchette, c'est on y lit le nom du journal, son logo, le prix du journal, sa date, son numéro. كاين لا مونشيت نقدروا نقراو فيها العنوان ديال الجريده والشعار ديالها والثمن ديال الجريده والتاريخ ديالها والعدد ديالها، هادو هما المميزات ديالها. غادي ندوزو دابا لا تريبون. لا تريبون هي المنصه. l'emplacement de tribune c'est sous la manchette، من تحت هذاك العنوان الكبير لا مونشيت. لو فونكسيون دو تريبون، الدور ديال لا تريبون سي لومبلاسمون لو بلي امبورطون دو لا اون، هي واحد كتبين لنا، لا هي المكان الاكثر اهميه في الصفحه. هاد لا تريبون هي المكان الاكثر اهميه في الصفحه، هي هذاك هو الدور ديالها، انها من اهم الامكنه في الصفحه ديال الاولى لا اون. La caractérisation des tribunes, c'est montrer nous l'événement et le titre des jours. كتبين لينا واحد الحدث معين والعنوان ديال اليوم، بحال دابا العنوان ديال هذا النهار غادي شي حاجه وقعت هذا النهار غادي تعطينا واحد العنوان عليها وكتعطينا شي حدث معين. غادي ندوزو دابا لا sous-tribune, c'est l'emplacement des sous-tribunes, c'est à l'intérieur des journaux. داخل الجريدة، في الداخل ديالها. و la fonction du sous-tribune هو الدور ديالها c'est donner nous un résumé des articles، كتعطينا واحد النبذة على المقالات. la caractérisation des sous-tribunes، المميزات ديال ما تحت المنصة. السو-تريبون هي ما تحت المنصة. المميزات ديالها لي تيتر دي زارتيكل كي سون ديتايي، العناوين ديال المقالات غير مفصله، لان العناوين ديالها كيعطيونا غير نبذه عليهم، ما كيعطيوناش داكشي مفصل وبالحرف وبالكلمه، كيعطيونا مهم غير نبذه على داكشي. غادي ندوزو لو فونتر. لو فونتر هو البطن زعما الوسط، بحال دابا البطن ديما كيكون في الوسط. دونك لو فونتر سي l'emplacement du ventre, c'est le centre de la page، هو الوسط ديال الصفحة. le fonction de chaque composante, le fonction de ventre, c'est il y a une grande image، فيه واحد الصورة كبيرة كتقدر تثير لينا الانتباه بها. la caractérisation de ventre, c'est on y trouve l'éditorial, le texte des articles de première page. كنقدروا نلقاو فيها الافتتاحيه ديال النص في المقالات، في مقالات الصفحه الاولى كنلقاو فيها واحد الافتتاحيه باش كنفتتحوا هذيك الجريده. غادي ندوزو دابا لي زوطخ بارتي. لو راي دو شوسي. لو راي دو شوسي هو الطابق الارضي ولا السفل، بحال دابا حنا عندنا السفلي كنسميوه السفلي، شي اي حاجه لتحت كتسمى لو راي دو شوسي في الاولى لا اون. بون المكان ديال الدور ديالها، المكان ديالها باردون سوستي اون با دو لا باج او سونتر. الدور ديالها، المكان ديالها انها كنلقاوها من تحت الصفحه وفي الوسط. من تحت الصفحه بحال دابا من تحت الصفحه وكتجينا في الوسط، بحال دابا هي هذه تحت الصفحه وفي الوسط هي. و الدور ديالها انها ou les publicités sont fournies، نقدروا نشروا فيها واحد الاشهارات متعدده باش نشهروا شي منتوج معين.
المميزات ديالها elle donne des informations ou de la publicité. كتعطينا واحد المميزات ديالها، كتعطينا واحد المعلومات مهمه وواحد الاشهارات مهمه. غادي ندوزو دابا لوطخ بارتي سي شوفال. لو شوفال المكان ديالو سي سو سيتي اون با ا droite دو لا باج، كيتواجد في تحت يمين الصفحه. بحال دابا ها هو لتحت، هو هذا في اليمين ديالو على يدينا اليمين. غادي ندوزو دابا لا فونكسيون الدور ديالها دوني نو لا ريزومي دو لارتيكل. كتعطينا واحد النبذه على واحد المقال معين، مقال واحد. contient généralement un article، كتحتوي عاده على مقال صغير. هذه المميزات ديالها. بون غادي ندوزو دابا الجوغوتيان. Bon, le bandeau tout en haut de la page attire l'attention des lecteurs sur un thème particulier. العقال ديال الراس باللغه العربيه شي حاجه علويه. البوندو بحال دابا شي بنت كدير شي بوندو، راه حنا عارفينه هي العصابه ديال الراس، اولا باللغه العربيه العقال الراس. تو اون نو دو لا باج ديما كتكون في اعلى الصفحه. مثلا ها هي هذه كتكون في الاعلى، ها هي هنايا ما يمكنش ما تكونش في الاعلى. لما كانت لناش في الاعلى اذا ما غاديش تكون كاع في هذيك الصفحه. غادي تكون بحال دابا، ولكن لا مونشيت ضروري ما تكون في لا اون. attire l'attention des lecteurs sur un thème particulier. كتثير الانتباه ديال القراء في واحد الموضوع معين. فيها مواضيع معينه بحال دابا موضوع ديال الطقس، كيعطيونا نداء للقراء شي حاجه مبدله مختلفه على بعضها، ما كيعطيوناش في موضوع واحد. القراء كتثير لهم الانتباه بهذه المواضيع المعينه. La manchette. On y lit le nom du journal, son logo, le prix du journal, sa date, son numéro. لا مونشيت هي هذاك العنوان الكبير، كنقراو فيه الاسم ديال الصحيفه والشعار ديالها والثمن ديال الجريده والتاريخ ديالها والرقم والعدد. ماشي الرقم ديالها، العدد. بحال دابا هما صوبوا اول جريده غادي العدد ديالها يكون 1، صوبوا رابع جريده يكون العدد ديالها 4، وهما غاديين. de chaque côté pouvant se trouve les oreilles. في كل جانب نقدروا ماشي دائما كنلقاو، نقدروا لي زوغاي الودنين. بحال دابا الودن ديال هذيك الجريده كنلقاو هنايا شي، هنا ودن هنا ودن، ولكن بعد المره نقدروا نلقاو ودن وحده، وبعد المره نلقاوهم بجوج، وبعد المره ما نلقاو حتى شي وحدين فيهم. غادي ندوزو دابا لا تريبين سو لا مونشيت. لا تريبين هي المنصه ديما كتكون من تحت العنوان الكبير لا مونشيت. et l'emplacement le plus important de la une، وهي الموضع الاساسي ولا الموضوع المهم في لا une، في الصفحه الاولى من الجريده. c'est là que se trouve l'événement et le titre des jours. ونقدروا وكنلقاو فيها الحدث والعنوان ديالهم. كنلقاو فيها شي حدث معين كيف ما كان هذا الحدث، وكنلقاو العنوان ديال اليوم، شنو هو العنوان ديال هذه الجريده وغيرها. غادي ندوزو دابا لا سو تريبون. دي سو تريبون هي ما تحت المنصه. les titres des articles qui sont détaillés à l'intérieur des journaux y sont mis en valeur. هي ما تحت المنصه فيها عناوين المقالات غير مفصله، ما مفصلاش بزاف، ما كنفصلوش فيها وما كندقوش في المواضيع ديالها، وفي كل مكان وكنوضعوا في كل مكان واضح، كنوضعوها في واحد المكان واضح باش تجذب القارئ لينا، القارئ باش ينبهر بهذاك المكان ديالها والكتابه ديالها زوينه. لو فونتر اي لو سونتر دو لا باج. هذيك البطن هو الوسط ديال الصفحه، كنسميوه البطن. On y trouve l'éditorial et le texte. L'intérieur des journaux y sont mis en valeur. وكنلقاو فيها on y trouve l'éditorial، كنلقاو فيها الافتتاحيه et le texte des articles de première page. وكنلقاو فيها النص ديال المقالات في الصفحه
الاولى باردون قريت لكم انا هذه كنلقاو فيها المقالات ديال الصفحه الاولى. لو ريد شوسي au pied de la ou pied de page. لو ريد شوسي هو الطابق السفلي، شي حاجه لتحت بحال هذه، هي هذه لو ريد شوسي au pied de page، ولا القدم ديال الصفحه بحال دابا القدم اليسار ولا اليمين سي لا ميم شوز. غالبا كتكون في القدم اليسري، كتكون زعما في الجهه اليسريه من التحت. سو سيتوي اون با دو لا باج، كنلقاوها من تحت الصفحه وفي الوسط او سونتر. on y trouve une information ou de la publicité، كنلقاو فيها معلومات مهمه والاشهار ومعهم واحد الاشهارات مهمه. كنلقاو فيها اشهارات نقدروا نبغيو نستافدوا منهم اولا نشريو بحال شي كيشهروا مثلا شي منتوج، نقدروا نبغيو نشريو بحال داك المنتوج ما عرفتي كيشهروه حتى هو. غادي ندوزو دابا لو شوفال هو الاخر. Le cheval contient généralement un article qui se contenait dans les pages centrales des journaux ou de la publicité. لو شوفال كيتضمن على العموم واحد المقالات صغيره كيكمل بها الصفحات الاخرى ديال الجريده او شي اشهارات كيكون فيهم. بون هذا هو الصفحه 12. بون دابا غادي ندوزو للصفحه 13. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد الصفحه مزيان وتكون ما عندكم حتى شي مشكل. الا كان عندكم شي مشكل ما فهمتوش شي حاجه ديروها لي في التعاليق باش نجاوبكم عليا. راني غادي كنبقى ديما نجاوب الناس في التعاليق، غير كتبوا لي شي حاجه وانا غادي نجاوبكم. بون دابا غادي ندوزو لا باج 13. بون هذه هي لوطر باج، لا باج 13. بون غادي نشوفوا je m'entraîne, j'indique les composants de la une suivante. Éditorial, structure en 3 colonnes, manchette, sommaire. بون غادي نخدموا في هاد اتسيتيرا. هنا ما عطيناش جميع الاجزاء اننا نعمروها هنايا. بون غادي نحاولوا اننا نفهموا هادي مزيان باش هاد لا اون مزيان باش نجاوبوا على هاد السؤال اللي عطاونا. قال لك زعما هنايا في هاد السؤال غادي تشير المكونات ديال هاد لا اون وغادي تجاوب عليهم. مثلا واش كاينه الافتتاحيه، واش كاين الشكل ديال من 3 ديال الاعمده، واش كاينه واش كاين لا سومير الملخص، واش كاينين حوايج اخرى اتسيتيرا. هنا عندنا لو موند، هاد العنوان الكبير شنو كيبين لنا؟ اي حاجه كبيره عرفنا بلي انها كتكون لا مونشيت، ولا مونشيت ما يمكنش هذا نحسبوه لو بوندو حيت لو بوندو ما يمكنش ما تكوناش لا مونشيت. يقدر ما يكوناش لو بوندو مي لا مونشيت ضروري كتكون. بون هنايا غادي نكتبوا لا مونشيت، لا مونشيت. لا مونشيت. هنايا عندنا لا مونشيت شنو كيكون حداها؟ لي زوغاي، هنا اوغاي هنا اوغاي، مي هنايا عندنا ان سول اوغاي دونك غادي نكتبو هنايا اوغاي. بون هنا غادي نكتبو لوغاي، لوغاي، لوغاي. هنايا عندنا شنو كتلاحظوا هنايا؟ لا تريبيون، حيت لا تريبيون ديما كتكون من تحت لا مونشيت دونك غادي نكتبو لا تريبيون. لا عرفتو غير لا مونشيت فين كتكون راكم غادي تعرفوا تو لي زوطخ بارتي، حيت لا مونشيت هي الضروري ما يمكنش ما تكونش في شي جريده، حيت هي اللي تاتيغي لاتونسيون، هي اللي كنتيروا بها انتباه القراء وغيرهم. دونك عرفنا هنايا لا مونشيت دونك لا تريبين غادي تكون تحت لا مونشيت، غادي نكتبوا هنايا تريبين. هنايا شنو عندنا من تحت لا تريبين؟ سو تريبين، ما تحت المنصه ديما كتكون عندنا لا تريبين كتكون من تحتها سو تريبين، سو تريبين.
سو تريبون. هنايا عندنا هنايا عندنا لو فونتر. واخا ما كتشوفوش جاي انه في الوسط، مي جاي في الوسط، المهم ضروري ما يمكنش ما يجيش في الوسط، هو جاي لنا هنايا. واخا يكون زعما في الجنب، في الجنب اليمين اولا في الجنب اليسار، المهم في الوسط. دونك هذا غادي يكون لو فونتر، حيت ديما كيكون تحت لا سو تريبون لو فونتر. هنايا غادي تكون الافتتاحيه، كيفتتحوا لنا هاد الجريده الافتتاحيه، ليديتوريال ليديتوريال. هنايا عندنا لو شوفال، ديما هنايا كيكون لو شوفال من تحت لو فونتر، وهنايا كيكون لو غي شوسي. هنايا لو غي شوسي، هنا لو شوفال. هنايا عطينا واحد الاشهار بسيط، سي لا بيبليسيتي. هذا لا بيبليسيتي. هنايا غادي نكتبو غادي نكتبو لو شوفال، هنايا غادي نكتبو بيبليسيتي، هي اشهار معين. عطاونا واحد الممثل سميتو اليكس جاني، وشنو كيدير ممثل اولا شنو. بون غادي نكتبو هنا بيبليسيتي هنايا غادي نكتبو لو غيد شوسي، حيت كيكون في التحت وفي اليسار، غالبا ديما كيكون في اليسار. دونك لو غي دو شوسي. لو غي دو شوسي. لو غي دو شوسي كيكون ديما، باش تفرقوا ما بيناتهم، لو غي دو شوسي كيكون على في التحت في اليسار، ولو شوفال كيكون حداه وفي اليمين. هنا لو غي دو شوسي، هنايا لو غي دو شوسي. غادي ندوزو لجوغي انفيستي. هنا كيعطيونا واحد لا ريشيرش، بحث تبحث فيه. Je fais part à mes camarades de mes recherches sur la une de certains journaux. قالك غادي تشارك البحث ديالك مع الاصدقاء ديالك على الصفحه الاولى، حيت نتايا غادي تكون بحثتي على شي صفحات من الجريده وقطعتيهم، وحاول انك تشارك البحث ديالك مع الاصدقاء ديالك، وتشوفوا فين كيختلفوا البحوثات ديالكم، شنو واش فيهم لو بوندو ولا ما فيهمش، فيهم لو غاي ولا ما فيهمش etc. غادي ندوزو دابا لجو ميفالو. Je suis capable d'employer le lexique suivant. قالك انا قادر انني نستخدم المعجم التالي. لو بوندو هو العقل ديال الشعر اولا شي حاجه الفوق اللي كيديروه البنات، العصابه ديال الشعر، شي حاجه علويه. لو بوندو بدينا حنا مهم كنعرفوا لو بوندو فين كيكون، ديما يا اما كيكون الفوق يا اما ما كيكونش. لا كانت لا مونشيت ما كيكونش، لا كانت لا مونشيت في بلاصتو الفوق اذا هو ما غاديش يكون. دونك تعرفنا عليه، تعرفنا على واش حنا قادرين اننا تعرفوا على لا مونشيت. تعرفنا عليها، هي هذاك العنوان الكبير. مثلا هنايا عندنا هذا العنوان الكبير، ضروري ما يمكنش ما تكونش لا مونشيت في شي بروميير باج ديال الجريده لا اون. دونك تعرفنا عليها حتى هي. غادي نكتبو وي. هنايا لي غيبريك، واش تعرفنا على المواضيع. كيعطيونا في المواضيع بحال هذا الموضوع هنايا، بحال الموضوع هنا، بحال الموضوع هنا. واش تعرفنا ان كل موضوع كيعطيوه عنوان ديالو، ويتعرفنا على هذا الشيء. تعرفنا على لا تيتراي. هو العنوان الرئيسي. مثلا عندنا هنا عنوان رئيسي كيعطيونا معاه لاباج ديالو، ليماج ديالو الكبيره، ها هي كيكون هذاك هو العنوان الرئيسي. دونك حتى هو تعرفنا عليه. وي لو شابو هو القبعه. بحال دابا هنا عندنا قبعه ديال هذه
كيكون كلشي الفوق، اي حاجه الفوق كتسمى لو شابو، القبعه. دونك تعرفنا عليها. لا سيناتور هي السنيه، التوقيع ديال الجريده اولا المقر ديال الجريده فين هي، او الاسم ديال الجريده فين مكتوب، حتى هي تعرفنا عليها. دونك هادشي اللي كاين في هاد الدرس ديال اليوم. كنتمنى انه يعجبكم الدرس، ما تنسوش ديروا لايك الفيديو وتشتركوا في القناه وتفعلوا جرس التنبيهات باش يوصلكم كل جديد. الو، او ريفوار، et à demain ان شاء الله.